الله. السلام عليكم شباب. متاح محمية كاملة بنغالي تبزير عراقي، أغلبية أبيض صافي وعسلي، بيهن كم واحد بقري. الطيور تبزير عراقي ومنتجة شباب، الطيور تبزير عراقي ومنتجة وعلى فراخها. شوفوا شباب، هذا العش، هذا العش بيه فرخ. شوفوا، هذا واحد، واكو هنا عش، هذا العش الثاني هم بيه فراخ. وعشاش هواية كول يجي يشتريها، ياخذها من بيضها واعشاشها، من بيضها واعشاشها. طيور كلش حلوة، هاي اشكالها عسلي وابيض. سعر الزوج 35,000. قمري بهن، العفو، بقري قليلات، اغلبية ابيض وعسلي. سعر الزوج 35,000. مكان بغداد، الحسينية مال الراشدية. الرقم مالتي موجود بالوصف، ولا تنسون تشتركون بقناتي الثانية الخاصة بالشروحات. هناك هم بذاك العش اكو فرخات واكو افراخ طلعن، كان بذاك العش طلعن.